النهارده الموضوع الكلمة حد يعرف يعني ايه كلمة longevity الأول؟ حد عنده فكرة يعني ايه longevity؟ قريب جبته المعنى. هو longevity هو اللفظ يعني الأبرز استخداما عشان نعبر عن إطالة العمر وإن احنا نطول عمر الإنسان. المحاضرة النهارده بنتكلم على فرع بحثي، فرع كامل من البيولوجي مفتوح، او الابحاث بتاعته مخصصه في الجانب ده بالظبط، مخصصه ان هو لكل حاجه معنيه انها تطول فتره عمر الكائن الحي. ومش بس تطول فتره عمره، عايزين نرسم distinction او نرسم الفرق ما بين حاجتين، ان انا اطول العمر بتاعه فيفضل في حاله شيخوخه او حاله هرم لفتره اطول، زي مثلا الفرق ما بين شخص عنده 75 سنه وشخص عنده 95 سنه بمعاييرنا الحاليه. في الحالتين الاثنين عواجيز، في الحالتين الاثنين عندهم ضعف امكانيات كتير. ولا افرق ما بين حاجه زي دي وافرق ما بين ان انا اطول فتره شباب الكائن. عشان كده الكلمه الثانيه الابرز اللي بنستخدمها هي اللي حطيتها بين قوسين، هي negligible senescence. negligible senescence يعني شيخوخه مهمله، negligible مهمله وsenescence شيخوخه. هي دي اللي تعبر اكتر عن الموضوع، ان احنا عايزين نوصل مش بس اطول عمره او ازود عدد السنين، لا، عايز اوصل بيه ان هو فتره شباب طويله فيها شيخوخه ملهاش اثار، شيخوخه ما نقدرش نحس بيها. وده بينقلنا لقصه يعني بسيطه. مين الشخص ده؟ حد شاف الصوره دي قبل كده؟ لا، شبابه شويه بس مش قوي. دي واحده لا بعيده خالص. دي ست فرنسيه اسمها جان كالمي. جان كالمي هي اكتر شخص، او يعني هو الشخص المسجل الابرز واطول شخص عاش على وجه الكره الارضيه. الست دي عاشت 122 سنه و5 شهور و14 يوم، ودي بالتسجيل، ودي رقم قياسي اطول. دي توفت 1997. انا صح كده؟ توفت 1997. في قصه طريفه حصلت مع جان كالمي يعني مشهوره شويه. جان كالمي لما وصلت بقى عندها 90 سنه ملهاش اي وريث، وهي عايشه في بيت لوحدها. ست عندها 90 سنه عايشه في بيت، فمضت عقد مع محامي من المحامين ان هو هيورث الشقه دي بعد ما ماتت، بس على شرط بيدفع لها جزء صغير من المال كل سنه. فالراجل يعني شاف انها صفقه كويسه، يعني ست عندها 90 سنه وهاخد منها مضى العقد معاها. المهم ان الفلوس بتاعت الشقه كانت تتسدد على حوالي 10 سنين. الست دي فضلت عايشه 30، الكلام ده كان سنه 65. الست فضلت عايشه لحد سنه 95. سنه 95 المحامي مات، ومراته هي اللي اضطرت تدفع بقيه الايجار سنتين زياده لحد ما ماتت جان كالمي عن عمر 122 سنه، سنه 1997. احنا من 21 فبراير من كل سنه معظم المهتمين بالمجال بتاع اللونجيفيتي او مهتمين بمجال اطاله العمر بيحتفلوا بالمناسبه دي، بمناسبه ان يعني اطول شخص عاش كان من مواليد 21 فبراير. 122 سنه ده بيمثل لنا الرقم القياسي اللي احنا عايزين نكسره. ولكن مع التطلعات الحاليه زي ما هنشوف في الباقي هنلاقي ان رقم 122 او 123 ده يعني يعتبر خطوه هزيله جدا. الطموحات لابعد من كده بكتير. وده بينقلنا لحاجه ثانيه، ازاي بنفرق، او يعني ايه اللي بيحدد لنا الفرق ما بين الشخص العجوز والشخص الشاب. بالبديهه ممكن تقول انت شاب، انت عضلاتك كويسه، انت نظرك شايف، انت كبدك شغال، قلبك شغال، رجلك، مفاصلك، كل حاجه، عندك سنس اوف كوهيرنس، شايف كل حواليك، شايف ساره وهي عماله تبص او هتتكلم في الموبايل تقريبا، ايوه شايفك. يعني ده الفرق تقريبا ما بين الشخص الصغير والشخص الكبير. يعني بعد ما بتكبر شويه معروف ان في المتوسط هيبقى قدامي 10 سنين والشعر الحرير هيبيض او هيروح تماما.
بعد كده بعد 15 سنه كمان معدلات ضربات القلب هتنزل، العضلات مش هتبقى بكفاءتها، 30 سنه كمان المفاصل مش هتبقى زي ما كانت على اول مره، ولحد ما نوصل ل 70 وهو متوسط عمر الرجاله في مصر، ينتهي الامر على كده. بس ده يبين لنا حاجه يمكن غريبه شويه، ان الرقم بتاع الشباب او يعني العمر اللي هو الرقم ده ممكن ما يبقاش معبر قوي. اللي احنا عايزين نبص له هي الحاله، حاله النفوع، حاله الشباب، حاله القوه. ونضرب مثال يعني ممكن يبقى قريب لاذهان الناس شويه، ويمكن حتى الناس تضحك حبتين. معلش انا ضارب المثال بالقصد يعني. للي ما يعرفش ده واحد اسمه عمرو دياب بيغني، لو مش واخدين بالكم. عمرو دياب يا جماعه مواليد اكتوبر 61، يعني في اكتوبر الجاي هيتم 55 سنه. بينما عندنا هنا اللي يبدو يعني اكبر في السن بشكل واضح دكتور ياسر دفعه 84 تقريبا مواليد 63، اللي هو هيتم تقريبا 53 52 سنه. عمرو دياب اكبر من دكتور ياسر بحوالي سنتين ثلاثه، لكن بص الفرق. مش عايزين نبص في طبعا في اللعب والفوتوشوب والحاجات كتير، لكن قصدنا ان نبرز اكتر انه الرقم مش هو اللي فارق معانا، على قد اللي فارق معانا ان الحاله اللي تحت العين، لون الشعر او الصحه، ضربات القلب، يعني حاجات كتير هي اللي فارقه معانا، وهي اللي نقدر نحدد منها ايه اللي احنا عايزين نوصل له، مش الرقم. فمن ضمن المحاولات ان احنا نمسك في الفرق ما بين الراجل الكبير والراجل الصغير، او يعني الشخص الناضج، او حتى بلاش الشخص، الكائن اللي في مرحله شيخوخه والكائن اللي لسه في مرحله شباب. كانت تجربه بسيطه اتعملت على نقل دم، كانت تجربه اتعملت سنه 2014 من دكتوره اسمها ايمي ويجرز من جامعه هارفارد. دكتوره ايمي ويجرز والفريق بتاعها عمل حاجه يعني تكاد تكون بديهيه قوي. جابوا فئران معمل عجوزه. الفئران مع متوسط العمر يا جماعه بيبقى حوالي من 3 ل 4 سنين، فلما بتجيب فئران عنده 3 4 سنين اكنك جايب شخص او انسان يعني عنده 60 70 سنه، او يعني شخص في اخر حياته. فجابوا فئران معمل كبيره في السن ونقلوا لها الدم بتاع فئران صغيره. ادي عندنا فئران المعمل الكبيره وجبنا الفئران الصغيره، سحبنا الدم ونقلنا للفئران الكبيره العجوزه دي. ولاحظوا تأثيرات تعتبر يعني ايه خارقة شويتين. لاحظ ازدياد في قدرة العضلات عند الفار، لاحظ نشاط مزديد وواضح جدا للفار العجوز بعد ما كان قبل كده في مرحلة شيخوخة، او يعني النمط بتاعه باين. لاحظ كمان انه معدل انتاج او مش انتاج العضلات، معدل الديفيجن اللي هو تكاثر الخلايا العضلية عنده يكاد يكون راجع لمرحله الشباب. فده دعا الناس ان هم يفكر يبقى اكيد الموضوع في الدم. طب التريتمنت معلش عذرا للمقاطعه، التريتمنت اللي هم عملوا هل دوز واحده وخلاص للدم، ولا عملوا زودوا الفار بكذا دوز على فتره معينه؟ لا ما عملش جرادويشن بالطريقه اللي احنا نعرفها في التجارب بتاعت الجيناتكس. هو كان حابب يشوف يمسك في معيار معين، فلو عايز يمسك في معيار زي معيار الدم بس مش هينقل حته، لا نقل دم بالكامل، نقل كميه كبيره، نقل كميه من الدم كبيره. النقطه يعني، ويمكن حتى لو نبص التجربه نتاكد منها اكتر، لكن النقطه ان هو لاحظ الملاحظات دي، ان هو قدر تقريبا يرجع الفار العجوز لمرحله الشباب من خلال نقل الدم الصغير ده. فقال تقريبا هو الموضوع في الدم. ابتدى يمسك في الدم ويشوف ايه الموضوع اللي عنده، وتوصلوا لبروتين هو اللي ممكن يكون يعني الكي بلاير في العمليه، اللي هو GDF11. هكتبها بالصغير بس عشان انا افتكر الحاجه دي. GDF11 ده هو بروتين توصلوا ليه وقالوا ان البروتين ده يساعد الخلايا العضليه. الكلام ده كان سنه 2014. طبعا لما البحث بيتنشر فيه لازم بيتطلب الموضوع حاجات كتير، بس عشان يبتدي يقبل ان هو حقيقه مسلم بيها لازم يتعمل ريبليكيشن، لازم البحث او التجربه تتكرر تاني في معمل مختلف عشان يشوفوا يوصلوا لنفس النتائج. المهم لما بعدها بحوالي شهور لما جينا نجرب الموضوع ده تاني، اكتشفنا فيه خطا وقعوا فيه الفريق ده. الانتي بودي، هو طبعا احنا عندنا ده بروتين، البروتين عشان احدد معياره بيزيد ولا بيقل، هم النتائج اللي توصلوا لها قال لك انه
في مرحله الشباب الجي دي اف 11 البروتين ده بيبقى كتير جدا، ولكن مع التقدم في العمر البروتين بيقل. فلما نقلنا الدم بتاع الشباب ده كان فيه جي دي اف وبتاعه، وبعدين رجع لي العمليه دي. المشكله لما جم يكرروا التجربه ويتحققوا منها لقوا حاجه غريبه. الانتي بودي اللي الفريق بتاع ايمي ويترز كان شغال بيه ما كانش دقيق بالشكل الكافي. كان الانتي بودي ده بيمسك في الجي دي اف وبيمسك في مايوستاتين وبيمسك في بروتينات ثانيه، فالنتائج اللي اخذها نتائج غير صالحه. بل الادعى من كده وصل لحاجات ثانيه، ان الجي دي اف 11 مش بيقل مع العمر، الجي دي اف 11 بيزيد والفار بيكبر في السن. والوظيفه الاساسيه بتاعت الجي دي اف 11 ان هو يحفظ الستيم سيلز، الخلايا الجذعيه بتاعت الخلايا العضليه من انها تنقسم لعضلات. يعني ده بالعكس تماما للوظيفه اللي قال عليها الفريق بتاع ايمي ويترز، لانه بيحفز نمو العضلات وكده. ده بالعكس تماما، لا، الجي دي اف 11 بيحفظ الخلايا الجذعيه بصورتها كخلايا جذعيه، ما بيخليهاش تتحول لعضلات. اذا الموضوع مش الدم. خشوا في حاجه ثانيه. من المحاولات المعروفه والمثبته تماما حاجه اسمها الكالوريك ريستريكشن، او ان انت تفرض حد او تقلل محتوى السعر الحراري في الكائن اللي عندك. الكالوريك ريستريكشن اتجرب على انواع كتير من الثدييات، منها الفئران معمل ومنها الارانب. قال لك ببساطه يعني، والفكره سهله جدا، ان الفار اما بتشيل من محتواه الغذائي 30% من السعر الحراري، العمر المتوقع للفار ده هو بيزيد 30%. يعني لما بقلل اكله، لما بقلل سعره الحراري 30%، العمر المتوقع عليه بيزيد 30%. تكرر الرقم 30 ده بالصدفه، ده مش معناه ان لو شلت 40 هيزيد 40، يعني مش كده، هو اللي توصلوا لها كده، ان هم لما بتشيل 30% بيزيد عمره 30%. ازاي بتشتغل بالظبط؟ فيها محل شك، بس احنا ممكن نوصل لها لما نتكلم بعد كده. طب خلينا نوصل بقى، بدل ما نتكلم على الكائن ونتكلم الراجل اللي ابو شعر ابيض او الراجل اللي جلده مكرمش، الفرق ما بين الخليه الشابه والخليه العجوزه او الخليه اللي في مرحله الهرم او الشيخوخه. في فرق، ايوه في فرق. مش بس ان انت بيبقى عندك جلد كتير وبتكرمش، لا، في فرق ان الخلايا عندك بقى فيها بقى فيها مسارات كيميائيه مسدوده ما بتخليها ما تنقسمش اكتر. في فرق ان انت لما تقدر تبص في عين او في وش شخص تشوف النضاره مثلا، او تشوف ان هو شخص بشرته ما بقتش نضره زي زمان، تعرف تحدد من مجرد النظر، لا ده كبير في السن وده صغير. دي حاجه مثلا انت ما تعرفش تحددها قوي مثلا في الحيوانات زي ما بتشوف. في فرق في الخليه، ايوه في فرق. اول حاجه وابرز حاجه جت في دماغ الناس ان هم يبصوا فيها كانت التيلوميرز. كلنا عارفين التيلوميرز اللي موجوده على اطراف الكروموسوم. اكتر الناس بيشبهوها على انها زي ما يكون عندك الرباط بتاع الجزمه والجزء اللي ماسك في اخر الرباط. مع كل انقسام للخليه التيلومير بيتقص منه حته وبينقص حته. فالفكر اللي موجود ان هو خلاص يبقى هو ده اللي مسؤول عن العمليه. طبعا لما التيلومير بينقص لمستوى كريتيكال او لمستوى محدود كده، هو بعده الخليه ما ينفعش تنقسم، وساعات الخليه تلجا بعدها ان هو تعمل ابوبتوز او تموت نفسها عشان منعا لاي ميوتيشن ان هو يحصل. فالفكر اللي موجود، او يعني احد افرع الفكر اللي موجود، ان احنا نعمل ريجنريشن للتيلوميريز ده باستخدام انزيم معروف اللي اسمه التيلوميريز. التيلوميريز المفروض هو انزيم بيحفز انتاج التيلوميريز اكتر. فالفكره يعني انه بدل ما الخلايا بتنقسم ويتشال منها تيلوميرز في كل انقسام، احنا هنعوض الجزء ده، وبالتالي الخلايا تقدر تنقسم بشكل لا نهائي. ولكن في كلام في النقطه دي. ببساطه لما انت عندك الشخص الكبير في السن قدامك كده اهو، الانسان عارفين عنده كام خليه؟ كام فن؟ سلوى صح، مش مهم، سلوى صح، 60 تريليون خليه. النقطة الأبرز في الموضوع مش الرقم كام، النقطة الأبرز إن أغلب الخلايا اللي أنت شايفها دي
مفيش منهم خلايا بتنقسم. اغلب الخلايا اللي انت شايفها في الشخص اللي قدامك ده مش بتنقسم. مين اللي بينقسم بس؟ الخلايا الجذعيه اللي هي الغير مفرقه او الغير محدده، تنقسم عشان تعوض العجز اللي باقي او تزود العدد او ايا كان من الاسباب. فناخد بالنا انه مش بس هو التيلوميرز اللي حاكم، لانه لو بس التيلوميرز اللي حاكم ما كانش هيبقى الحال بالشكل اللي احنا شايفينه. لا، انت شايف اضمحلال في وظائف الجسم عامه، مش شايف اضمحلال في وظائف الستيم سيلز. ومين اللي بينقسم ومين اللي محتاج اكتر تلميذ؟ لو انت مركز في النقطه دي هيبقى هي خلايا الستيم سيلز. اذا ربما ما تكونش دي اكتر حاجه مقنعه. بالمناسبه الشغل على التيلوميرز ريجنريشن شغال عليه اكتر من معمل واكتر من عالم واكتر من بحث، ويمكن لما نوصل في قدام شويه يعني هبين لكم شويه شخصيات عملوا تجارب صادمه، منهم حاجات لسه حديثه جدا، يعني حوالي شهر او اقل من شهر كده. بس طالما التيلوميرز مش هي الحل، نبصوا في نظريات تانية تحاول تفسر لنا اكتر ازاي الشيخوخه بتحصل، او ازاي ممكن نوصل لمفتاح للشباب الدائم. لما بتبص على الكائنات الحيه، لما بتبص على الكائنات الحيه في مملكه الحيوان معظمها، بتلاقي فيه زي علاقه مستمره كده او علاقه ثابته ما بين حاجتين، ما بين طول العمر، ما بين الفتره اللي بيعيشها الكائن الحي ده والبادي سايز والميتابوليك ريت. البادي سايز حجم الجسم، او يعني لما بنحطها في جمل بسيطه بنقول ايه؟ لما يكبر حجم الكائن الحي، لما يكبر حجم الكائن حيوان كان او ايا، لما يكبر حجم الحيوان بتلاقي الميتابوليك ريت او المعدل الاي دي، معدل الميتابوليزم بتاعه بيقل. لما يقل الميتابوليك ريت بتاع الكائن دوت العمر بيزيد. الامثله على كده بتبقى واضحه جدا، يعني لما تشوف الفرق ما بين الاعمار اللي بتعيشها الافيال مثلا، او اللي بتعيشها الدول، واللي بتعيشها السلاحف من الحيوانات اللي ممكن تعدي 130 140 سنه عادي جدا. يعني فاكرين سلحفاه الملك فاروق لسه موجوده في الجنينه او حاجه زي كده يعني. وتيجي تقارنها مع فار المعمل، تلاقي الفرق ايه؟ احجام كبيره والفار المعمل حاجه صغير. ميتابوليك ريت هنا في الكائنات الكبيره دي صغير، ميتابوليك ريت بتاع الفار عالي جدا. العمر بتاع دول بيعدي ال 100 سنه او بيعدي 70 80 سنه، والفار لما بيوصل 4 سنين بيبقى خلاص جاب اخر. دي علاقه من العلاقات، ولكن عايزين نبص او نمسكه اكتر ايه في الميتابوليك ريت اللي مسبب الموضوع، او يعني ايه ازاي الميتابوليك ريت ده يعني هو السبب في الشيخوخه او الهرم. ده بياخدوا بينا ان احنا نفكر في كذا حاجه. انا بس عايز قبل ما نخش في الميتوكوندريا ثيوري يعني اجيب مثل يبين الامر شويه. عشان لو ما دام وصلنا او ان احنا بنفكر في الكائن الحي على المستوى الخلوي، على المستوى الخلوي، ايوه، على مستوى الخليه، ونفرق ما بين الخليه الصغيره والكبيره، بقينا ننظر للانسان بشكل عام او الكائن بشكل عام ان هو الشيخوخه دي كانه آلة. طول ما هو صغير، طول ما هو في حالته الجيد، زي ما تكون شاري عربيه، طول ما هي انت لسه شاريها في حالتها كويسه، ولكن بتقعد تتراكم فيها طفرات معينه بشكل معين بتحول بدونها وبدون تقضيه وظيفه لحد ما توصل لان الضرر او المتراكم في العربيه دي بقى خلاص بيخلي العربيه ما تمشيش، فساعتها يحصل وفاه. الضرر ده بنشبهه بالانسان اللي هو كم الطفرات اللي بتحصل فيه. طيب نبص مصدر الطفرات. نظريه من النظريات اللي موجوده هي الميتوكوندريال ثيوري اوف ايجينج، ونظريه يعتبر ليها مصداقيه كبيره، واثبتت صدقها في اختبارات كتير.
الميتوكوندريا ثيوري بتقول ببساطه ايه؟ انه عندك الكائن، انت احنا رسمنا العلاقه ما بين حجم الكائن والميتابوليك ريت والعمر بتاعه. طيب عايزين نمسك اكتر ايه في الميتابوليك ريت، يعني هل في حاجه نقدر نوصل لها من خلال بس العلاقه اللي رسمناها دي؟ يعني احنا عارفين خلاص ادي الفار ميتابوليك ريت عالي وبيموت بعد فتره، طب اعمل ايه؟ انسان عندي والميتابوليك ريت بتاعه ثابت مش بيتغير قوي وهيموت عند 70 80 سنه، ده اللي قدرنا نعمله، ده اقصى حاجه نقدر نعملها. قال لك في حاجه بتخالف القاعده وهي دي اللي تقف عندها، الطيور بتخالف القاعده بتاعه الميتابوليك ريت وحجم الطائر. ببساطه لما بتمسك الطائر بتاعك، طائر من الطيور وليكن الحمامه مثلا، الحمامه والسنجاب او الحمامه وفار كبير جيني بيج مثلا او اي كائن، ممكن تلاقي ان انهم قريبين من الحجم من بعض، الميتابوليك ريت بتاعهم عالي زي هم الاثنين زي بعض. الفار عمره من 3 ل 4 سنين، الحمام تقعد 35 سنه. فالموضوع مفاجئ جدا. انواع من النورس، عارفين السيجال النورس اللي بيبقى طائر في البحر يعني مشهور، النورس فيه منه طيور ممكن توصل تعدي ال 100 سنه. فالنقطة هنا انه مش بيعيش، بس انا واقف عند الطير ومش واقف عند السلحفة والدب والكلام ده، انا واقف عند السلحفة لانها بتعيش اطول مما يجب. المفروض بناء على القاعدة اللي مرسومة العمر والميتابوليك ريت الطائر ده يموت بدري عن كده، لكن الطائر بيكسر القاعدة تماما. فدققنا النظر شوية وبصينا اكتر، لقينا الحاجه المهمه اللي هي الليكج اوف اوكسجين، الاكسجين راديكالز، اللي هو تسرب الشقوق الاكسجين. حد فاهم شقوق الاكسجين دي؟ سمعتوها قبل كده ولا؟ الاكسجين الحر، شقوق حره، سمعتوا الكلمه دي؟ ماشي. بيبقى الاكسجين يا جماعه انتوا عارفين في الحاله العاديه بيبقى O2، ولكن لو كان في الحاله ان هو يكون O بس، لو كانت ذره واحده من الأو دي ساعتها بتسبب ضرر قوي جدا لو تواجدت جوه الخليه او تواجدت في اي حاجه، لانه ببساطه بيبقى لازم يلتحم او لازم يعني يندمج في حاجه ويسبب اكسده. لو الموضوع ده موجود لان الفري راديكال بتبقى مشحونه. الأو بيقول لك خدي انتي اوكسيدنت، انتي اوكسيدنت ليه؟ عشان خاطر الفري راديكالز اللي في الجسم مشحونه، طول ما هي ماشيه بتخبط في الخليه ممكن تحولها لكارسينوجين، فلازم يبقى في انتي اوكسيدنت عشان توقف الميتوكوندريال ثيوري اوف ايجينج كانت بتتكلم بالظبط عن النقطه اللي احنا لسه قايلينها من شويه دي، انه بسبب تسرب شقوق حره او فري راديكالز من الاكسجين من الميتوكوندري في خلال عمليه السيل ريسبيريشن. عارفين كلنا الميتوكوندريا مصنع الطاقه والى اخره وبتاع، وفي عمليه الالكترون ترانسبورت او تنقل الالكترون ايا كان اسمها بالعربي مش متاكد منه، بيحصل انه يوصل يبقى عندنا فري راديكال في الاخر. فقال لك انه مع تسرب الفري راديكال دهوت من الجسم ده اللي بيسبب الضرر في الخليه، وده اللي بيؤدي لتراكم الطفرات فيها وما يؤدي في النهايه الى الشيخوخه والهرم والوفاه. وده اللي بيفسر لنا يمكن معضله شويه بتبقى عندنا، ازاي الشخص الرياضي، الانسان لو جبنا 2 بشر، الشخص الرياضي اللي بيمارس رياضه، او يعني حتى خلي المثل ده بعد ما نوصل للجزء اللي بعدها، وكان الفكره طالما عندنا السبب انه تسرب اوكسجين راديكالز من الميتوكوندريا وبسبب الضرر في الخلايا، يبقى الحل في الانتي اوكسيدنتس. لو انا جبت انتي اوكسيدنتس والشخص بقى بيتناول انتي اوكسيدنت بحيث ان هو يعادل التاثير بتاع اكسده الشقوق الحره اللي في الخليه دي، ساعتها الضرر اللي موجود في الخليه هيقل كتير ومش هيسبب يعني عندنا الاعراض اللي بنشوفها. وبناء على كده قامت صناعه كامله من السبعينات بمليارات الدولارات قايمه على الانتي اوكسيدنتس، بل مش بس الصناعه بتاعت انك تاخد الحبوب بتاعت الانتي اوكسيدنت دي بس، ده احنا دلوقتي حتى في الناس بتاع الكروب برودكشن والفيجيتابل وكده واللي بيعملوا خضار وفاكهه في المعامل، بيقول لك بيرجح اهميه او الاهميه الغذائيه لمنتج عن الثاني، قال لك ده غني بالانتي اوكسيدنتس، ده اكتر، ده غني بالانتي اوكسيدنتس اكتر من العادي، فتروح عليه اكتر، ده بيسبب تطويل العمر. ولكن النقطه اللي احنا عايزين نقف عندها هنا هي
انه برضه الانتي اوكسيدنتس مش هي الحل، بل ان الانتي اوكسيدنتس خدعه وحاجه يعني هزت، او مش عايز اقول هزت صوره مجتمع علمي، ولكنها خدعه كبيره تضحك يعني على ناس كتير بسببها. ولكن النقطه يا جماعه اللي غايبه عن اذهان الناس في حاجه، ازاي الانتي اوكسيدنتس يتوجه لجوه الخليه لموضع الميتوكوندريا عشان يسبب عشان ياخد التاثير ده. يعني انت عايز توصله لحد الفري راديكال طالع من الميتوكوندريا وتخلي الاكسجين دي ما يكسرش او ما يضربش في اي حته جزء من الخليه ويسبب ضرر. الوضع طبعا مستحيل. علماء اللونجيفيتي او المؤسسات او الاسوسيشن كلها بتاعت اللونجيفيتي كلها اسقطت الانتي اوكسيدنتس من حساباتها كحل نافع ضد الشيخوخه، ومش بس عشان مشكله التوجيه، بل انه عشان ان الانسان العادي او الكائن الحي توصل بعد سنين طويله لمعادله او توازن جوه الخليه الواحده بتاعته ما بين اللي بيفرز ما بين الفري راديكالز والانتي اوكسيدنتس اللي موجوده نفسها. دي نقطه من النقط، لانه لو الحل في الانتي اوكسيدنتس بناء على التنبؤ يعني اللي موجود او النظره البديهيه السهله كده، هنلاقي عندنا ان احنا لو عندنا 2 بني ادمين او 2 رجاله، واحد منهم مأنتخ طول حياته ما بيمارسش اي رياضه وبياكل اللي هو عايزه وبيستهلك كميه اكسجين قليله، والتاني شخص رياضي بياكل اكل صحي بيلعب رياضه بيعمل كل حاجه، انت متوقع عمر اطول لمين؟ متوقع عمر اطول للي بيمارس رياضه لكل الاثار الصحيه الكويسه اللي بياخدها هو. مع ان بناء على النظريه دي مين اللي بياخد اكسجين اكتر؟ الشخص اللي بيلعب رياضه. الشخص اللي بيتمرن هو اللي عمال يتنفس اكتر ويعمل سير ريسبيريشن ويعمل تنفس خلوي ده ويطلع طاقه ويطلع فري راديكالز في الخليه، فالمفروض بناء على كده الشخص ده يموت بدري لو النظريه دي لو الموضوع ماشي صح. ولكن اللي احنا شايفينه ان اللي بيحصل العكس. اذا دي حاجه ثانيه بتضرب في التنبؤات بتاعت الخليه، في التنبؤات بتاعت الميتوكوندريا ثيوري اوف ايج. ولكن مش عايزين نقول ان الموضوع مبهم، مش عايزين نوصل في الاخر ان الموضوع ملوش حل. لا، الموضوع له حل، والحل بتاعه قريب جدا وكلنا هنشوفه، كل اللي موجودين هيشوفوه. الحل بس هو مش بالبساطه اللي انتوا فاكرينها، او مش بالشكل البسيط اللي احنا نعرفه ده. لا، في محاولات في شتى المجالات ان احنا نوصل للموضوع. معظم اللي شغالين في مجال اللونجيفيتي يقدر دلوقتي ان هو يقدم وعد، يقدر يقول لك ان هو في خلال فتره من كذا لكذا او في خلال الفتره الفلانيه هيبقى عندنا حل نهائي لمشكله الشيخوخه. واحد من اشهر الناس الفيوتشرست او اللي هو المتنبئ مش متنبئ بينجم، واحد من المفكرين يعني او مديرين تنفيذيين في شركه جوجل اسمه راي كورزويل. راي كورزويل طلع من الكلام ده لسه من حوالي 3 ايام او يومين بالظبط، طلع يقول ان هو خلاص بحلول سنه 2029 هنبقى توصلنا للعلاج النهائي للموضوع، سواء اذا كان بالتيلوميرز، سواء اذا كان بنوصل لحل للميتوكوندريال ميوتيشنز، سواء اذا كان بنوصل لحل للنقطه اللي لسه هتكلم عنها اللي هي يمكن كبيره شويه وهي يمكن اوفى واحده. ولكن الشكل النهائي بيخلي يدفع بعض الناس او العلماء الكبار ان هو يقول لك الشخص او اول انسان هيعيش لحد 1000 سنه اتولد بالفعل وعايش وسطنا. ليه؟ مع كلنا شايفين التقدم اللي عمال بيحصل والطفرات او القفزات العلميه اللي عماله تحصل. اللي عايز اقوله لك انه احنا او يعني العلماء معظمهم متوصلين لنقط مهمه وقريبه جدا وقويه جدا تحل المعضله دي، للدرجه اللي تخليه يقول لك ان هو في فتره حياه الكائن الحي، في فتره حياه الانسان بتاعنا اللي هو هتبقى ايه من 60 ل 80 سنه مثلا، من 60 ل 80 سنه اللي جايين دول الشخص هيبقى عندنا العلاج اللي يقدر يمحي الشيخوخه ويوصل بينا لدوره حياه لا نهائيه او لا منتهيه. لا نهائيه ليه او لا منتهيه ليه؟ مش بنقول كده ان هو هيبقى شخص قوي جدا، لكن ببساطه انه زي ما صورنا الكائن الحي كآلة بيتتراكم فيها ضرر، ومع تراكم الضرر ده
يؤدي في الاخر الى عدم اكمال مهمته بنجاح وان هو يموت، انا لو توصلت لطريقه اقدر اشيل بيها الضرر بنفس القدر اللي بيتراكم بيه، انا دوره الحياه ما اقدرش اتنبأ بيها، ما اقدرش اقول لك ده هيعيش 600 700 سنه، لا هيعيش زي ما هيعيش. الضرر بيتراكم من هنا وانا بصلحه من هنا. ودي النقطه اللي دعت اسم من اكبر الاسماء في اللونجيفيتي خلينا نوصل له. انا هنا هتكلم شويه على الانيشيتيفز او المبادرات اللي معموله في المجال ده. عايزك تعرف بس ان هو مشكله من مشكلات الجانب البحثي بتاع اللونجيفيتي ده، ان هو مش واخد التغطيه الكافيه بتاعته، مش واخد التغطيه الكافيه، مش واخد مننا الكلام الكافي. انت مش لازم تبقى عالم عشان تتكلم. انا عايز حد ابقى قاعد بتكلم مع اي حد في الشارع، يا ترى لو في حبايه تشيل منك الاثار السلبيه كلها للشيخوخه، ولكن من اثارها الجانبيه انك هتعيش كتير، تاخدها ولا لا؟ الحوارات دي لازم تبتدي تتعمل، لا الحوارات دي لازم تجرى، الحوارات دي لازم تبقى على لسان الناس، سواء كان بيشتغل في البيولوجي او بره البيولوجي، سواء كان في البحث العلمي او بره البحث العلمي تماما. لانه لما تظهر حاجه زي كده مش هتبقى مقصوره على الشخص اللي اكتشفها. لما تظهر حاجه زي كده هنتكلم على شكل بشريه بيتغير بالكامل. نبصوا على يمكن اشهر، انا مختار يمكن ثلاث اشخاص هم الاشهر. ده واحد اسمه دكتور بيل اندروز. دكتور بيل اندروز شخص دكتور في الجيرونتولوجيست، الكلمه اللي بنستخدمها في علم الشيخوخه هي الجيرونتولوجي، والشخص اللي بيبقى في المجال ده اسمه جيرونتولوجيست. بيل اندروز من واحد من اشهر الجيرونتولوجيست الموجودين. بيل اندروز يعني صدق الرسول بيشتغل على التيلوميرز ريجنريشن، وعنده ابحاثه ووصل لنتائج محترمه جدا. هو يمكن غيره من العلماء مش مقتنع قوي بموضوع التيلوميرز ده، يمكن الراي يعني يمكن في راي من الاراء انه لا التيلوميرز مش هي الاجابه، زي ما وضحنا مثلا في الجزء الاولاني، انما لا، في جزء كبير او نسبه كبيره من العلماء شغالين على التيلوميرز على انها هي الحل، منهم بيل اندروز، ومنهم كمان الست دي اليزابيث باريش. اليزابيث باريش يعني كانت ضجه او عامله ضجه في الاخبار، اللي يمكن متابع اخبار شويه في خلال الاسبوعين اللي فاتوا يا دوبك قبل المحاضره بتاعتنا هنا. اليزابيث باريش من سنه، اليزابيث باريش برضه دكتوره يعني في المجال دوت، وعندها شركه اسمها شركه بايو فيفا، شركه مهتمه او يعني شركه بايو تكنولوجي مهتمه انها توصل لعلاجات للشيخوخه وكده. اليزابيث باريش من سنه طلعت قالت حاجه صادمه شويه وحاجه قويه بالنسبه للمجتمع العلمي. قالت المنتجات اللي هتطلع من شركه بايو فيفا هستخدمها على نفسي اول واحده. عاده دي خطوه جريئه جدا، او يعني خطوه مجنونه، تكاد تكون شبه مجنونه. انت لازم يبقى عندك كائن حي، اول حاجه بتعمل بروف اوف كونسبت، بتثبت المبدا بتاعك. بعد كده لما تيجي تشتغل على كائنات حيه، مثلا لو عندك فيفاريوم اللي هو المكان اللي بيعيش فيه الكائنات الحيه سواء كان فار او غير كده، بتبدا الاول بالفار، بتبدا بعد كده بكائن اعقد شويه لحد ما توصل انك تستخدمه على شمبانزي او اقرب حاجه. ساعتها تبتدي تفتح الباب للناس اللي عايز يجرى عليه التجربه ويمضي لازم على نفس التعهد ان في تجربه تعمل كذا كذا. خطوات طويله لحد ما توصل في الاخر ان انا عملت حبايه دواء حد يجي ياخدها يجربها. خطوات كبيره لازم تمشي فيها. اليزابيث باريش يعني كانت عامله الهيدلاينز كلها ووصلت الاخبار كلها لما طلعت السنه اللي فاتت، قال كل المنتجات اللي هتطلع هتتجرب عليا انا. وقبل المحاضره بتاعتنا باسبوعين رجعت في الاخبار تاني على العناوين من الصحف كلها لما جينا شفنا النتائج بتاعه الحاجات اللي حصلت عليها. اليزابيث باريش برضه شغاله على التيلوميرز ريجنريشن، ومن سنه ابتدت تشتغل ان هي تعوض التيلوميرز. هي ست عندها يمكن مش باين شويه، عندها 46 سنه او 47 سنه السنه دي، واشتغلت على الموضوع دهوت. ومن اسبوعين بس لما اجرت الكشف في الفريق الطبي الخاص بالشركه عندها، لقوا ان التيلوميرز بتاعتها ترجع لشخص اصغر من السن الحالي ب 20 سنه. وبالتالي عندنا اليزابيث باريش ممكن نعتبرها اول ست او اول كائن حي يقدر يتلاعب او يرجع بالزمن خطوه للورا. عشان نكون برضو دقيقين، شركه بايو فيفا واليزابيث باريش لسه ما نشروش بحث
في اي مجله الكلام بتاعهم ده صادر من عندهم. طبعا كون ان هم بيتلاعبوا في الامر او حاجه زي كده وارده، لكن الموضوع ضعيف لان الموضوع نال تغطيه واسعه جدا. انما لحد دلوقتي لسه ما اتنشرش البحث وما اتنشرش التجارب بتاعتها، الاختبارات اللي عملتها من سنه قبل ما تاخد العلاج، والاختبارات اللي عملتها من اسبوعين بعد ما جربوا العلاج. العلاجية بقى اللي هم عملوه في الشركة دي، هل قدروا عليها التجارب العديدة دي عشان يشوفوا يعني، ولا هي خدته كده على طول قبل ما يجربوها على الحيوان؟ في ما نقدرش نعرف في ديسكريبنسي او في عدم افصاح للموضوع. هو برضو قبل ما نحدد موقفنا يعني هو يمكن طبعا الخبر لما بيتنقل طبعا حاجه جامده جدا، حاجه تستحق ان نقف عندها، لكن لو من وجهه نظر اكاديميه تقول ايه؟ استنى البحث يطلع بعد كده اتكلم. كل البيانات، كل الاخبار، كل الاختبارات اللي عملتها معموله في معمل شركه بايو فيفا نفسها. كلها مبهمة لسه مش معروف كل العلاج ده ايه؟ عشان لسه عشان يطلع لي بحث لازم توضح لي كل حاجه، لازم توضح. هو لسه ما طلعش، او يعني هي لسه ما طلعتش البحث ومنتظرين في غضون. هي قالت برضه لما اتسالت على البحث قالت في غضون الاسابيع القليله الجايه هنطلع الابحاث. له ريليشن بموضوع دولي. موضوع ايه؟ دولي قاعده دولي اللي هي برضه كان الميتوكوندريا والسيتوبلازم هم السبب ان هي وصلت للشيخوخه بسرعه وماتت. لان انا عارف موضوع الاستنساخ نعجه دول ان هي ماتت في ايران. ماتت وماتت بعدها بفتره قصيره. عملوا ايه؟ شالوا من الديفرنشيتد سيل، شالوا منها النواه، شالوا النواه وحطينا نواه حديثه، وبعدين لقوا ان هي بعد فتره بسيطه ابتدت تظهر عليها اعراض الشيخوخه بسرعه. فارجعوا ده للسيتوبلازم والميتوكوندريا لان هم بتوع حد عجوز يعني مش. فهل دي ليها علاقه ربطوا بدي؟ هو لا، يمكن انا لسه مش محضر حاجه كده، لكن في حاجه في دماغي لان هوصل لها دلوقتي وهقول بالظبط على النقطه دي. يمكن تكون عندي بالصدفه البحث. الاسم اللي جاي وهو اخر اسم عندنا ويعتبر ابرز اسم واقوى اسم، دكتور اوبري دي جراي، عالم بريطاني. معلش هو دكتور انجليزي. اوبري دي جراي يعتبر تقريبا اكبر اسم او مسيطر على الساحه دلوقتي. مسيطر ليه؟ بسبب حاجه مهمه هو عملها، او المؤسسه الغير ربحيه اللي عملها اللي هي سينس ريسيرش فاونديشن. هي سينس دي كلمه اختصار استراتيجيز فور انجينير نيجليجيبل سيلنسز، استراتيجيات من اجل هندسه شيخوخه مهمله. دي مؤسسه بحثيه هو عاملها. طبعا الشعار بتاعها ري ايماجين ايجينج. الايجينج هو الشيخوخه يا جماعه او التقدم في العمر. ري ايماجين، عيد تخيل الشيخوخه، ده الشعار بتاع الموضوع. سينس ريسيرش فاونديشن عامله حاجه مختلفه شويه. بدل ما كل واحد شغال في وادي، بدل ما كل واحد بيعمل ابحاث متفرقه مع بعض، توصل هو ان هو يعمل مجموعه كويسه قوي. عمل تصنيف ممكن يكون هو اول واحد توصل اليه. هو توصل اليه من الثمانينات. بالمناسبه هو اساسا هو راجل بتاع كمبيوتر ساينس، ونقل بعد كده اتعلم الوراثه لما هو على حسب ما بيشوف انه شايف ان الناس مش مهتمه بابرز مشكله بتسبب وفاه عندنا، او السبب الاولاني للوفاه في العالم اللي بيقتل 100,000 كل يوم، وهو الشيخوخه اللي احنا بنعتبرها مرض طبيعي. من الفلسفه خلينا بس نشوف ببساطه كده جزء علمي يعني. ده الموقع بتاع سينس ريسيرش فاونديشن. هو مقسم الايجنج دامج. الايجنج دامج اللي هو الضرر اللي بيحصل بسبب الايجنج مقسمه لسبع محاور او 7 حاجات اساسيه. منها الانتراسيلولر اجريجيتس اللي هي التراكمات اللي جوه الخليه، اكسترا سيلولر اجريجيتس التراكمات اللي بره الخليه، منها الكانسر سيلز الخلايا السرطانيه، منها الميتوكوندريال ميوتيشنز، ومنها الديس ريسيستنسز الخلايا اللي مش بتموت في ميعادها، المفروض في خلايا لازم تجي لها وقت تموت فيه، ويعني زي ما شايفوا السيلوس الاتروفي او الموت الخليه على طول. وكل حاجه من دول حاط فيه. يعني لما تخش على الموقع ببساطه انت شايف الموقع مرفوع عندك سينس دوت اورج،
ممكن تفتح تبص يعني على كم الابحاث، يعني لما تفتح مثلا في جزء واحد تبص على كم الابحاث المكتوبه فيه. وده يعني يمكن تجربه مش للناس اول السنه. كانوا مثلا بيقدموا تجارب للطلبه، او ان هم يقدموا عندهم سمر كامب او برامج تدريب صيفي او حاجه زي كده. الابلكيشن اللي تملاه عشان برنامج او مؤسسه زي دي، ابلكيشن ياخد منك يومين على الاقل. لانه بيديك سؤال، مثلا واحد قال لي احكي لي من خلال فهمك وفي كلماتك احنا بنقصد ايه بالتيشو اتروفيز. فطبعا لما يقول لك احكي لي او اشرح لي، انت قدامك يعني واجب يتعمل طويل جدا، هتفتح تقرا ابحاث وتعمل وتخلي وتسوي لحد ما توصل لفهم، وفي الاخر تجاوب. فتلاقي السؤال الواحد بياخد منك ما يقلش عن 7 8 ساعات عشان تجاوبه في الابلكيشن واحد، وباقي الاسئله منيله كده. فيعني ده الموضوع يبين لك ان هي الموضوع كومبيتيتيف قوي، الموضوع قوي جدا بسبب مشكله نقص الفاندنج او التمويل. طبعا الفتره اللي فاتت كان كله عمال يجيب لي الاخبار بتاعت اليزابيث باريش، وعشان عارفين ان انا مهتم بالشيخوخه وكده، قلت له انت جاي تفتكرني دلوقتي؟ اليزابيث باريش عندي على الفيسبوك، هي اليزابيث باريش اسمها، هي فريند عندي على الفيسبوك وشخصيه متواضعه ومحترمه وبتتكلم يعني مع الناس. فكنت فين من سنه ساعه لما خدت القرار عشان تتكلم مع الموضوع يعني. المهم انه ده احنا بنتكلم عن انيشيتيفز، اتكلمنا عن سيلز ريسيرش فاونديشن وهي اكبر واحده، وان هي مقسمه الضرر اللي بيحصل بسبب الشيخوخه للسبع حاجات دول والابحاث بتاعتهم، وناشرين ابحاث. دول ناس متوصلين لحاجات، متوصلين نتائج وناشرين ابحاث. في الميجور ماوس تيستنج بروجرام برضو، دي مبادره غير ربحيه نابعه من زي ما انتم شايفين انترناشونال لونجيفيتي الاينس. لونجيفيتي اللي هو تحالف اللونجيفيتي، تحالف اطاله العمر الدولي، انترناشونال لونجيفيتي الاينس. ده تحالف غير ربحي مؤسس منه في بلاد كتير في العالم. كل الهدف ده او الهدف منه ان احنا نجمع ناس مهتمين بالمجال اكتر، ان احنا نوعي الناس الباحثين ان في مجال بحثي مهتم ان هو يحارب الشيخوخه، ونوعي الناس اكتر انه لا، ان هو في المستقبل القريب جدا هيبقى عندك الاختيار ان انت تعيش لفتره اطول كتير، او ان انت ما تموتش زي ما انت عارف. ومن الانترناشونال لونجيفيتي الاينس بتلاقي منه نسخ كتير في بلاد ثانيه، في ساوث افريكا، في المغرب، في الجزائر. مفيش في المغرب والجزائر انا اسف، لكن في دول كتير يعني انا بس مش حاضرني، في فرنسا، في اسبانيا، في حاجات دول مختلفه، في كونغو، في يعني دول كتير. واخرهم كان حاجه بسيطه، والمبادره كلمني بعض يعني بحاول اتواصل مع بعض الدكاتره من الانترناشونال لونجيفيتي الاينس. وفي نقص في المحتوى العربي، في نقص في الناس اللي بتتكلم بالعربي عن الموضوع ده. اغلب الكلام عن الموضوع واغلب المحاضرات من ناس متحدثين بالانجليزيه. عملنا الفتره اللي فاتت اللي هو الاريبيان لونجيفيتي الاينس، هو لسه يا دوبك مجرد صفحه على الفيسبوك، والهدف واضح وبسيط، وهو الهدف ان احنا نتكلم اكتر عن الموضوع، ومش بس هنتكلم عن العقبات العلميه. الهدف اكتر ان انت تتكلم. طبعا لما اقول لحد ان احنا هنوصل لعلاج ان هو يخلي الناس يعيشوا بدل ما يعيشوا ويموتوا عن 70 80 سنه، لا، هيعيشوا لفتره ما لا نهائيه. في تساؤلات كتير في دماغك، في تساؤلات كتير عايز تسال عن شكل الحياه. الهدف من الاريبيان لونجيفيتي الاينس ان هو يثير النقاش، او ان هو يعمل الحاله دي، ان هو يخلي الناس تتكلم اكتر، ومش بس نتكلم في العلم، نتكلم في المجتمعيات، نتكلم في الحاجات العقبات الاخلاقيه اللي بنواجهها في الموضوع. في حاجه اتعملت مؤخرا من حوالي اسبوعين 3 من المغرب اسمها فور بلادي اسوسيشن، من اجل بلادي او حاجه بالمعنى ده يعني. برضه هم يعتبروا اول موقع ينقل الاخبار باللغه العربيه يعني الاخبار ويترجم مقالات علميه. بالمناسبه انا في الاريبيان لونجيفيتي الاينس بترجم اخبار وبترجم مقالات علميه، لكن مستني للاسف لانه بسبب العجز والضعف مفيش اي اقبال على الموضوع. فبنحاول واحده واحده ان احنا ننمي الموضوع، او نحاول نثير الجدل على الاقل عشان حتى الناس تسمع وتشوف. كلمني واحد من البروفيسورات اللي بيتواصلوا مع مؤسسه فور بلادي وقال لي حاول تنضم يعني مع الناس وتبقى اضافه وكل حاجه. قلت له اكيد بس ناجل الخطوه شويه، عايز اكبر الاريبيان لونجيفيتي الاينس، انه مهما كان برضه ان هي احسن لما تنضم، لما مؤسستين او حاجه مبادرتين ينضموا مع بعض، احسن ما
تنضم كشخص يعني، ودي تقع لوحدها. فالاريبيان ويفت الاينس للي ما يعرفهاش، الصفحه اللي ما عليهاش اي حد ما حدش بيخش يشوفها، هنبقى نهتم بيها الفتره الجايه، والابحاث مترجمه والماتيريال موجوده، ونشتغل عليها وننزل اكتر ابحاث للي حابب. واللي بيتخنق من الاخبار العلميه ما يقلقش، هيلاقي برضه ننزل اخبار ثانيه، وننزل كلام تاني، كلام في المجتمعيات، كلام في العقبات الاخلاقيه، كلام فلسفي للي حابب يبص عليه. التصنيف او زي ما كنت بشرح النظريات العلميه والكلام ده كله، انا في كتاب احب ارشحه. الشخص ده اسمه نيك لين، عامل كتاب اسمه Power, Sex, Suicide, Mitochondria and the Meaning of Life. الميتوكوندريا ومعنى الحياه. راجل بيتكلم عن اهميه الميتوكوندريا، وعامل كتاب روعه، يعني كتاب يكون بين ان هو يكون مرجع علمي وبين ان هو يكون كتاب روائي. الراجل كاتب فعلا، كاتب موهوب جدا، وبينقل لك يعمل ليتريتشر ريفيو. انت عارف اي رفاهيه لما حد يجي يعمل اي بحث في نقطه معينه لازم يعمل حاجه اسمها ليتريتشر ريفيو، اللي هو يجيب الابحاث كلها اللي موجوده في النقطه دي قبل كده، لازم يستوعبها كلها ويبقى عارف وصل له لحد فين. فالراجل ده لما يكتب لك ليتريتشر ريفيو بشكل منمق بشكل سلس بالطريقه دي، وعن الميتوكوندريا، عن حاجه حساسه بالشكل ده، فهو فعلا راجل موهوب. والكتاب يعني انا برشحه يعني اللي حابب يقرا او حتى يقرا منه شويه شباب. اللي واقف جنبه ده برضه حابب اتكلم عنه مخصوص. ده واحد اسمه دكتور سامح سعد علي. ده مدير مركز في عندنا في مصر في مدينه زويل حاجه اسمها مركز الشيخوخه والامراض المتعلقه بها. طبعا كانت حاجه جميله جدا ان انت تشوف ان في جزء او حاجه في مصر او مؤسسه بحثيه بتدرس الموضوع ده. ده مدير مركز الشيخوخه والامراض المتعلقه بها. اللي واقف جنبه هو دكتور سامح سعد علي، مدير مركز اسمه مركز الشيخوخه والامراض المتعلقه بها في مدينه زويل او في جامعه زويل. خطوه مهمه ان يبقى عندنا مركز زي ده بيدرس المنطقه البحثيه دي او بيدرس المجال ده. النقطة البايخة أو المصادفة اللي مش كويسة قوي هو الانكاونتر أو لما يعني تواصلت شوية مع دكتور سامح. للأسف مع كل التقدم اللي بيحصل في المجال ده، مع كل الجهود اللي بيتم تقديمها، ومع كل النتائج الواعدة جدا اللي بنوصل لها واللي من خلالها بنأكد إنه خلاص قربنا جدا، وفاجأ بدكتور سامح للأسف بيكتب مقال في مجلة تقريبا نيتشر بالعربي، وبادئ بجملة مستفزة للغاية لأي حد بيشتغل في مجال اللونجيفيتي، وهي إنه قد يكون هناك أمل ولكن ليس في المستقبل القريب. المقال للأسف كان مليان أخطاء علمية. كان بيتكلم على إن يعني أنا فاكر يعني من الأخطاء الفادحة شوية، بيتكلم عن إن السيستيك فايبروسيس اللي هو التليف الحوصلي والسيكل سيل أنيميا من الأمراض المرتبطة بالعمر. فطبعا دي حاجه السيكل سيل انيميا اللي هي الخلايا الدم المنجليه. المفروض يبقى في ايفيدنس كلام غريب جدا. النقطه الاهم ان هو مش يعني محدش بيتولد صحيح وسليم ويجي في اخر عمره يقوم جاي عنده يحصل له ميوتيشن في كل خلايا البون مارو، ويحصل في كل الخلايا الحمراء اللي بتنتج يبقى فيها شكل خلايا. طبعا كلام غريب جدا. نفس الامر مع السيستيك فايبروسيس. انت يا اما لما في لحظه الكونسبشن او لحظه الحمل يا اما عنده الميوتيشن يا اما ما عندوش. لو عنده الميوتيشن خلاص عنده المرض، ما عندوش الميوتيشن هيعيش سليم، انما مش هيجيله في اخر العمر. فالمقال للاسف كان مليء بالاخطاء ومليء بحاجات، وانا حاولت يعني كلمته وكان المفروض هنتقابل او حاجه زي كده، ولكن يعني كان كلام فارغ. النقطه انه مدير مركز الشيخوخه والامراض المتعلقه بها هو راجل في تخصص حاجه اسمها البايوفيزيكس، الفيزياء الحيويه، راجل خريج علوم قسم رياضه او حاجه شبه كده، او رياضه او فيزياء. المهم المجال مختلف، او حتى انا مش متذكر ان هو لكن بعيد عن البيولوجي. فاكر ان هو كان بعيد، مالوش خلفيه في البيولوجي. المركز للاسف ما لقيتش، ما اظنش ان كان في حتى دكتور من الوراثه، على الرغم ان المجال شايفه قريب جدا ازاي بيتعامل مع الجيناتكس بالقرب ده، سواء بنتكلم على التنميه، سواء بنتكلم على الميتوكوندريا، سواء بنتكلم على المستوى الخلوي ده. ودي كانت حاجه فارقه طبعا. كان شيء محبط ان انت تلاقي مركز في مدينه زويل ومارس الشيخوخه والامراض المتعلقه بها، ولكن ما تستناش منه. كان مركز جديد كان
بيخاطب الجامعات كلها واقسام الوراثه اللي هم. للاسف لما تبص من كل المبادرات الموجوده ومن كل المؤسسات الشركات اللي بتتعمل، امبارح بالليل يا جماعه والله يا عظيم امبارح بالليل طالع خبر ان هو في شركه بايوتكنولوجي في الصين اتعملت وبراس مال محترم لانها هتوجه ابحاثها في مجال اللونجيفيتي. فانت كل يوم عندك اخبار، كل يوم بتلاقي اخبار بشكل معين، ولكن للاسف تلاقي الشكل المحبط ده من مدير مركز الشيخوخه والمبادره المتعلقه بقى في مدينه زويل. ايه اللي انت تعمله؟ خلاص ودي اخر نقطه اللي بنخلص بيها. النقطه اللي تعمله انك خلي بالك مش عشان تكون في المجال او مش عشان تكون واحد شخص بتاع لونجيفيتي بجد انك تكون عالم او انك تعمل بحث علمي، لا. انت ممكن تكون شخص في المجال ده هو من خلال اللي بتقدمه او المبادره او الاسهام اللي بتقدمه، سواء كان اسهام فلسفي او اسهام في حل معضله معينه او اسهام باي شكل حتى ان كان غير علمي. اللي انتم شايفينه ده كان بوست انا حطيته على الجروب بتاعكم، طبعا ده الجروب بتاعكم، شايفين الصور الجميله بتاعت الفيسبوك عندنا هنا، وده الجروب بتاعنا، وده بتاريخ 30 اكتوبر من حوالي كام 7 شهور كده تقريبا. كان في حاجه معتبره بتحصل انه منظمه الامم المتحده او منظمه الصحه العالميه تبع الامم المتحده كانت بتقبل استشارات من الناس من الهيئات ومن المؤسسات ومن الافراد كمان على بناء على يتوجه فين الدعم اللي بتقدمه الامم المتحده، سواء دعم البحث العلمي. وكانت كل جروبات اللونجيفيتي او كل التحالفات والمؤسسات بتوجه الناس ان كل واحد يدخل على الموقع ببساطه جدا، الموقع بتاع الامم المتحده، ويوجه ويقول ان هو عايز اموال الدعم بتاع البحث العلمي يتوجه في المكان البحث العلمي بتاع اللونجيفيتي. ودي كانت حاجه من الحاجات يعني للاسف الديدلاين بتاعها كان 31 اكتوبر، كان فيها رجاله شويه وده يا دوب لحد 30 اكتوبر مش فاكر كان في حد او اثنين او حاجه زي كده بس اللي عمل. انما ايا كان المهم انك تعرف ان كلنا لنا دور. المعركه دي مش بتاعه العالم بس، المعركه دي مش بتاعه الراجل اللي هيتوصل للعلاج بس، المعركه دي بتاعه كل الناس، ان وقت ما هتتوصله مش هيتعالج بيها العالم لوحده بس. انا كده خلصت. طبعا هيبقى في اللي حابب يتناقش بكل هدوء وبكل اي سؤال بسيط يعني حتى حاجه. بس انا سؤال واحد، لو انت عندك قدامك الفرصه ان انت تتلافى امراض الشيخوخه ولكن العرض الجانبي والاثر الجانبي للموضوع انك مش هتموت عند سن 80 او 90 سنه، يا ترى تاخد الاختيار ده ولا لا؟ كم واحد يقول اه؟ مبروك يا ولاد. هو شيق جدا يا عبد الرحمن وشكرا. بس انا